السلام عليكم. Day two، ساليت store، نقول واحد 60 70%. عطيتو لسيونس في ال meeting، عطيتو store ال lien ديالو، ضرب عليه طليله، عطاني des remarques، قيدتهم، خدام عليهم دابا باش نصححهم، حيت بغيت نلحق باش نمشي مع الدراري ال ads. كنسجل هذا الفيديو في واحد اللحظة ديال الاحباط، حيت من بعد سوايع كثيرة باش نقاد داك store ما وصلتش لهداك ال niveau اللي خصني نوصل ليه باش ندوز المرحلة ديال ال ads. ولكن المهم خدام كنتقاتل. Bien sûr كتكون صعيبة واحد الانسان اللي ما عندوش l'expérience، ما عندوش تجربه في Shopify، ولكن الفيديوهات ال how to غادي نتبع معاهم حتى نقاد هذاك store، حيت دخلت دابا لا رجعت فيها. المهم يكون خير، من بعد بينا غنشوف هاد الفيديوهات هادو غنضحك على راسي. الفرق بين البداية ودابا، يعني داز واحد شهر ونص في وسط la community، وداكشي اللي كنتعلمو كيبان، يعني ماشي شي حاجة هي كتعلمها كدير formation théorique وكتمشي théorique في راسك وصافي، لا، théorique و pratique في البلاصه، في عين المكان. لحت produit جديد 3 ايام هادي، طلقت ليه ال ads البارح، سيونس دار ال audit لل store البارح. عرفتي عنده واحد العين ثاقبه، كيمشي شي des erreurs تيكونوا في store ولا في ال texte ولا شي حاجة انت كتقول كاع ما باينة ولا كاع ما انتبهتي ليها، تيقول لك بدل هادي، نقص هادي، زيد هادي. تبارك الله عليه، الله يحفظه. وبعد عمل audit اليوم جا ال order، سبحان الله العظيم، يعني new product، new ads، بال audit ديال سيونس اليوم جا ال order. غير هذا راه فرق كبير بين دابا وبين من في البدايه، حيت في البداية store او product وكتقاد وتوبتيميزي، وكيدخل سيونس ويدير لك ال audit، يقول لك نقص هادي، زيد هادي، نقص، يعني كيبين انه فعلا تعلمتي، عرفتي تحط ال produit، عرفتي تحط ال description ديالو، عرفتي دير ال ads، عرفتي دير ad copy زوينه، عرفتي تختار تصاورات زوينين. هادشي كلشي منين جا؟ تعلمتي وسط ال community مع السي عمر، سيونس، سي سهيل تا هو تبارك الله عليه. يعني كاين فرق كبير. الله يجازيكم بخير، وشكرا على الصبر ديالكم، والله يقويكم.